حابب اعرفكم على واحدة من اقذر الستات اللي ممكن تشوفوها في حياتكم، ومن اقذر الستات دي انا بقولها عشان مش قادر اقول من اقذر الامهات. اصل انا ما اعتقدش ان الست دي ينفع يتقال عليها انها ام من الاساس، وهي الست اللي قدامكم في الصورة دي اسمها سهام ومن محافظة كفر الشيخ. وعشان ما اطولش عليكم يلا نبدأ حلقة النهاردة. ندى البنت اللي عندها 13 سنة ما كانتش تعرف ايه اللي هي عملته عشان تنتهي حياتها وهي مرمية على سرير عبارة عن جثة غرقانة في دمها. امها قتلتها بايدها ونامت جنبها عادي كده وهي غرقانه في دمها. تعالوا بقى احكي لكم القصه من الاول. في قريه الشراعنه التابعه لمركز دسوق في محافظه كفر الشيخ، اسره صغيره بسيطه عايشه حياه هاديه وعاديه جدا. الاسره دي مكونه من الاب حافظ والام سهام يوسف اللي كانت في اواخر الاربعينات من عمرها، وكمان عدد من الاولاد والبنات اللي اغلبهم كان في سن المراهقه. عيله صغيره عايشه حياه تقليديه جدا. فالاب بيشتغل ليل نهار عشان بس يقدر انه يوفر الاحتياجات الاساسيه لاسرته الصغيره دي. حياتهم عباره عن يوم واحد عمال يتكرر، حياه روتينيه ومستقره جدا، لغايه ما بيحصل اللي ما كانش في الحسبان، وهو مرض الاب حافظ اللي بينتهي بوفاته، عشان يسيب وراه زوجه وابناء في صراع مع الدنيا محدش يعرف مصيرهم ايه الا الله. طبعا وفاة الاب كانت اشبه بالكارثه بالنسبه للام سهام، فموت جوزها هيأثر عليها جدا لان ببساطه هتبقى هي المسؤوله الوحيده عن الاسره دي، فبقت هي الام والاب اللي مطلوب منها انها تعول اولادها. بس للاسف سهام ما كانتش راضيه بقضاء ربنا واتعاملت مع الواقع ده بشكل سيء جدا، وكانها بتدفع اولادها ثمن موت ابوهم وكانهم هم السبب، ومعاملتها معاهم بقت سيئه جدا، عصبيه، زعيق، قسوه ما بتخلصش. ومش بس كده، لا ده الموضوع بقى بيتطور لإهانة الأولاد وضربهم بأبشع الأشكال. تخيلوا إنها في مرة حاولت تقتل بنتها الكبيرة اللي اسمها أمنية وحاولت ترميها من الدور الرابع. يبقى أمنية دي أكيد هي ضحية حلقتنا النهاردة. لا مش هي. ضحية حلقتنا النهاردة اسمها ندى، ويؤسفني أقولك إن ندى دي كانت البنت المقربة لقلب أمها سهام. طبعا ده كلام غريب، اصل منين البنت المقربه ومنين امها هتقتلها؟ اصبر بس عليا وانا هفهمك كل حاجه. ندى كانت البنت المقربه لقلب امها لانها كانت بنت رقيقه ومطيعه ومسالمه جدا، عشان كده امها كانت بتفضلها دايما عن باقي اولادها، لدرجه ان ندى كانت هي اللي بتهدي امها في كل مره كانت الام بتتخانق فيها مع الاولاد او تقسى عليهم. وفضلت الامور ماشيه على كده، خلافات وقسوه وعصبيه مستمره من الام على اولادها، لحد ما بيجي اليوم الموعود، اليوم اللي بيتحول فيه الموضوع من قسوه لجريمه لا يحمد عقباها، ويعتبر هو اليوم الاكثر دمويه في محافظه كفر الشيخ في مصر. 21 مايو في 2023 الساعه 2 الظهر بتقرر سهام انها تخرج من البيت وتاخد ندى معاها عشان يقضوا اليوم في بيت ابوها اللي هو بيت جد ندى يعني. المهم المسكينه ندى فعلا بتروح مع امها سهام لبيت جدها، واول ما بتوصل هي وامها البيت، امها سهام بتجيلها مكالمه من اختها اللي هي خاله ندى، فبتقعد سهام تتكلم مع اختها في التليفون كتير، بس تفاصيل المكالمه دي لا يعلمها الا الله. بس من الواضح كده ان سهام كانت بتتكلم في الكلام ده ضايق بنتها ندى، وتقريبا الكلام ده كان عن الاعباء الماديه اللي سهام شايلاها فوق دماغها، والله اعلى واعلم. لان اول ما المكالمه دي انتهت ندى طلعت من الاوضه اللي كانت فيها لامها وطلبت منها انها تشتغل زيها زي اختها امنيه. طبعا سهام استغربت قوي من كلام بنتها ندى والطريقه اللي ندى كانت بتكلمها بيها، وخصوصا ان زي ما قلنا ندى بنت مسالمه ومطيعه وكمان صغيره عندها 13 سنه، فايش عرفها بالكلام ده؟ عمرها قبل كده ما اتكلمت عن شغل او غيره، فهي ليه جايه تطلب كده دلوقتي؟ المهم لما سهام سمعت الكلام ده من ندى اتعصبت بس بشكل كان مبالغ فيه، وقعدت تزعق لندى وتقول لها كلام محدش يستحمله. الكلام ده كان اغلبه اتهامات ليها بسوء سلوكها وانها خلاص بقى عايزه تمشي على حل شعرها، وكلام غريب جدا ما يتقالش لحد في طبع او شخصيه او سن ندى. وعلى فكره انا مش جايب حاجه من عندي، كل الكلام ده كان اعترافات سهام قدام النيابه، واللي انا مش مقتنع بالاعترافات دي تماما، وشايف ان كان في سبب مستخبي سهام ما كانتش ينفع تقول عليه نهائيا. فبيقال ان السبب الاساسي اللي خلى سهام تقتل بنتها ندى هو ان البنت شافت الام سهام في الوضع ده هو وضع مش اخلاقي. اصل ام تقتل بنتها عشان بس البنت عايزه تشتغل،
او حتى عشان شدت معاها شويه في الكلام. بصراحه كلام ما يخشش العقل. بس برضه خليني اقول الله اعلى واعلم عشان ما نظلمش حد، وخصوصا لو كان ظلم في الاعراض، لان في الاول والاخر كله مجرد كلام ومفيش اي حاجه بتاكده. بيعدي اليوم وندى بتدخل تنام، وكانت متعوده ان سهام امها دايما بتنام جنبها، فدخلت ندى الاوضه وكانت مستنيه امها، وكانت فاكره ان امها هتيجي تصالحها. اصل الكلام اللي سهام الام قالته لندى كان كلام قاسي قوي بالنسبه لندى. وفعلا دقايق معدوده وبتخش لها سهام الاوضه وتقعد جنبها، بس سهام ما اتكلمتش ولا كلمه. لا، هي عملت حاجه تانية خالص. هي قعدت جنب ندى فعلا، بس قعدت ساكته وعماله تفكر في الكلام اللي دار بينها وبين ندى. وكل اللي كان بيدور في عقل سهام ساعتها ازاي بنتي الصغيره تتجاوز حدودها معايا للدرجه دي وتخرج عن طوعي بالشكل ده. بصراحه انا شايف ان سهام اوفر قوي، وهرجع وافكركم تاني انا مش جايب حاجه من عندي، وكل الواقعه اللي انا بحكيها دي هي واقعه قايمه على اعترافات سهام في النيابه. المهم سهام بصت على بنتها ندى اللي كانت نايمه، وقامت بسرعه على المطبخ جابت سكينه ورجعت على السرير تاني جنب بنتها، وبدات تستخدم السكينه في انها تجرح رقبه ندى من ورا وهي نايمه. كل الجروح والضربات دي كانت ضربات سطحيه، يعني ما كانتش ضربات قاتله. طبعا ندى بتصحى من النوم من كتر احساسها بالالم، وبتلاقي امها قاعده جنبها، بس في الم شديد في رقبتها وفي دم عمال ينزل منها. ساعتها ندى بصت لمامتها بمنتهى الرهبه والخوف وقالت لها انا حاسه بالم في رقبتي، ايه الدم ده؟ انت عملتي ايه بالظبط؟ سهام بتبص لندى نظرة كلها قسوة وشر، وبترفع ايدها اللي فيها السكينة تاني في حالة استعداد منها انها تبدأ الهجوم على ندى مرة تانية عشان تنهي حياتها خالص. طبعا ندى كانت في حالة رعب شديد منها وذهول وصدمة، وكل اللي طالع عليها صلي على النبي يا ماما ما تقتلينيش، انا ندى بنتك حبيبتك. وقعدت تكرر في كلمة صلي على النبي علشان تحاول تهدي امها سهام. سهام في اللحظة دي كانت عمالة تبص لندى بنظرات كانت كلها غضب، وكأن عينيها بتقول لها انا مش هسيبك، وندى ما شفعلهاش كل كلام الاستعطاف اللي قالته لامها. فسهام الام، وانا اسف لو كنت بقول عليها ام، هجمت على رقبه بنتها ندى بالسكينه وقعدت تطعن في رقبتها، وقعدت تقول لها عشان تبقي تتعلمي تقفي قدامي تاني وتتحديني، عشان ترجعي ندى اللي بتسمع الكلام زي ما كنتي. بس هل من مجيب؟ انت بتكلمي نفسك يا سهام، ندى خلاص نبضها وقف. اصل الطعنات المره دي ما كانتش طعنات سطحيه زي المره اللي فاتت، لا دي كانت طعنات عميقة وقوية جدا، فما عورتش بنتك، لا دي قتلتها خالص. الصمت بيبقى هو سيد الموقف، والدم في كل حتة. قامت سهام على طول نورت النور، ما هي الجريمة حصلت في الضلمة، ما هم كانوا نايمين بقى المفروض. وأول ما سهام بتنور النور وشافت هي عملت إيه، بتقف مذهولة من المنظر اللي شافته. ندى غرقانة في دمها، عينيها مفتوحة وروحها خلاص طلعت للي خلقها. لحظات بتعدي على سهام وكأن الزمن واقف فيها ما بيتحركش. سهام بتتمنى لو كان يرجع بيها الزمن دقيقتين بس. وقفت تكلم وتلوم نفسها، ايه اللي انا نيلته ده؟ قتلت بنتي، قتلت ندى، انا ما كنتش قصدي ان الموضوع يوصل لكده، انا كل اللي كنت عاوزاه اني اخوفها بس، ما كانش قصدي اقتلها. وقفت سهام محتاره تعمل ايه في الموقف اللي هي فيه. فبعد وقت كتير من التفكير سهام اخيرا بتوصل للحل من وجهة نظرها، بس رد فعلها ما كانش في الحسبان، وكان رد فعل غريب جدا وهتعرفوا ليه دلوقتي. اول حاجه سهام بدات تفكر فيها هي التخلص من سلاح الجريمه، فاخدت السكينه اللي كان عليها دم بنتها ندى وغسلتها من الدم وخرجت لاقرب ترعه من البيت، رمت في الترعه دي السكينه ورجعت تاني على البيت على طول. بصت لبنتها ندى وهي ميته وغرقانه في دمها كده، وقامت زايحه جسمها شويه بحيث ان جسم ندى يبقى على طرف السرير، ونامت جنبها بمنتهى الثبات الانفعالي وهدوء الاعصاب. وجالها نوم عادي كده، نامت جنب جثه بنتها 12 ساعه متواصلين. وفي اليوم التاني صحت وبصت لجثه بنتها لقيتها زي ما هي. ساعتها اتاكدت ان الموضوع ما كانش كابوس ولا حاجه. وهنا بيبدا الجزء التاني من الجريمه، فزي ما اتخلصت من سلاح الجريمه كانت لازم تتخلص من علاقتها بالجريمه او عملها الاسود ده. فقررت سهام ساعتها ان الحل في الهروب، فخرجت من البيت وهي سايبه جثه بنتها مرميه في البيت عادي كده، واللي كان بدا يظهر عليها العلامات المبدئيه للتحلل. وسافرت سهام على طول لاسكندريه لقرايبها اللي هناك. بس الغريب والمدهش انها حكت لقرايبها اللي حصل بالتفصيل، والحمد لله ان كان في واحد من قرايبها ضميره حي، فسهام ما صعبتش عليه وطلع على طول يجري على الشرطه وبلغ عن سهام. وفي ساعتها شرطه اسكندريه بتبعت اشاره لشرطه محافظه كفر الشيخ، واللي بمجرد ما استلموا الاشاره دي انتقلوا على طول لمكان الحادث. وبالفعل بيتم التاكد من صحه البلاغ، ولقوا جثه ندى وهي غرقانه في دمها، وعلى طول بينقلوا الجثه للطب الشرعي.
من ناحيه تانية بقى بيتم القبض على سهام والتحفظ عليها واحالتها للنيابه العامه للتحقيق معاها، واللي ما اخدش وقت كبير لانها اعترفت بكل حاجه. بس حتى بالرغم من اعتراف سهام الا ان النيابه كانت شايفه ان لازم يتم توقيع الكشف النفسي عليه والتحقق من مدى سلامه قواها العقليه، لان من المستحيل ان حد سوي نفسيا او عقليا يعمل مصيبه زي اللي سهام عملتها ده، ولا حتى حيوان والله ممكن يعمل كده في اولاده. وبيظهر المفاجاه لما بتطلع نتيجه الكشف الطبي عليها بانها بتتمتع بكامل قواها العقليه وانها مش بتعاني من وجود اي امراض نفسيه. علشان كده النيابه بتحيل اوراق سهام للمحاكمه بتهمه القتل العمد مع سبق الاسراف، وبتتحدد اول جلسه من جلسات محاكمه سهام وبتقف قدام القاضي اللي بدا يسالها ايه اللي حصل بالظبط يا سهام. فبترد عليه سهام وبتقول له والله يا بيه احنا اتخانقنا بسبب ان ندى كانت بتتدخل في الكلام وبترد ساعه لما كنت بكلم اختي في التليفون، وبعد كده ندى فاجئتني انها بتطلب مني انها عايزه تنزل تشتغل، فانفعلت وما حسيتش بنفسي الا وانا ماسكه السكينه وعمال اضرب فيها. وطبعا سهام هنا بتكذب لانها ساعه ما قتلت بنتها ندى البنت كانت نايمه، وده اللي هي اصلا اعترفت بيه قدام النيابه، بس جت قدام المحكمه وغيرت اقوالها. ده حتى القاضي واجهها بالكلام ده وقال لها مش ده الكلام اللي انت قلتيه قدام النيابه. انت قايله في النيابه غير كده يا سهام. انت بتقولي دلوقتي ان انت لما هي اتدخلت في الكلام ما بينك وبين اختك انت ضربتيها بالسكينه. انت في النيابه في التحقيقات قلتي انها كانت نايمه وكانت نايمه في حضني. فالقاضي بدأ يتأكد إن سهام كدابة وبتحاول تتنصل من جريمتها بأي شكل، وعايزة تجيب الموضوع بقى إنها في ساعة عصبية وغضب وما كانتش حاسة بتعمل إيه، فبالتالي مفيش بقى سبق إصرار، والله ده أنت معلمة يا سهام مذاكرة يعني. وبعد كده بدأت سهام تبرر جريمتها دي قدام القاضي بس بشكل تاني، فبدأت تقول ان كل اللي حصل ده كان بسبب تأثير السحر اللي هي بتتعرض له، لان جوزها كان عمال يعمل لها في اعمال قبل ما يموت، فكل ده خلاها مش مسؤولة عن تصرفاتها لانها ساعة الجريمة كانت تحت تأثير السحر ده. طبعا كل الكلام ده ما دخلش على القاضي خالص ولا صدقه، وخصوصا لان زي ما قلنا ان تقرير الطبيب النفسي اثبت ان سهام مش بتعاني من اي مرض نفسي، وانها مسؤولة ومدركة لكل افعالها وتصرفاتها. يعني سهام كانت عارفة هي بتعمل ايه بالظبط ومخططة له كويس، علشان كده المحكمة بتتجاهل كل اقوال سهام وبيصدر عليها الحكم بالاعدام. وسؤال حابب اطرحه عليكم، للدرجة دي احنا بقينا في غابة؟ للدرجة دي انعدم الامن والامان؟ الامان لو مش هيكون مع الام تفتكروا يبقى مع مين؟ ربنا يرحمك يا ندى. انا ميدو جبريل ودي قناتكم ميدوبيديا، ويا رب لو المحتوى بتاعي بيعجبكم ما تبخلوش عليا باللايك بالشير بالاشتراك في القناة، وكمان تفعلوا زرار الجرس عشان تجيلكم كل الحلقات الجديدة. شكرا ليكم واستنوني في حلقة جديدة.